أصدقاء، السلام عليكم. أولا وقبل كل شيء سمحوا لي على قبل هاد لا بوزيسيون اللي أنا فيها، فهمتين. جو فيان دو يلا تغديت دابا و غادي ندير لا سيست واحد شي شويه، ما هنا واحد ربع ساعه. غادي غادي نتلانسا في لا سيست، ولكن قبل من داكشي انا قلت والله نعبر على واحد القلق عشتو هاد الصباح والبارح. ملي كنت كنقرا الجرائد وكنقرا لانفورماسيون في النت، اللي كنلاحظ وهو دايوغ من بعد غادي نوري لكم هادوك لي ديباش، هادوك لي زارتيكل اللي قريت ديال اولا وقبل كل شيء ديال هاد كأس العالم ديال 26 اللي الجزائر كتقول كتنضم كتشجع المغرب لهاد التنظيم ديال كأس العالم ديال 26 إلا عطاوها للمغرب. ولكن أنا خصني نرجعكم شوية اللور، حيت دغيا بعض المغاربة تحلوا حيت سمعوا الجزائر كتشجع المغرب في قضية كأس العالم. منهم داك بدو الزكي اللي هو حيت الجزائر قالت انا غادي نشجع المغرب في كأس العالم، صافي السيد ولا كيبانوا ليه الحدود تحلوا. ومع من 16 بعد هذا السيد هذا بدو الزكي مع من 16 و16 مع المغاربه. واش هو الا كان باغي يحل الحدود، باغي يتحلوا الحدود، واش المغاربه كلهم باغيين يتحلوا الحدود؟ خصنا نعرفوا حنا واش المغاربه باغيين، واش هاد الحدود باغينهم يتحلوا او لا. هاد الناس شتم ولاو انا قريت اليوم شي جرائد، شي وحدين عاوتاني في داك ميديا 24 لي بريميس ديال بوتيت لوفرتور شكون قال لكم اسيدي حنا المغاربه؟ اولا الناس لي بروميي كونسيرني، دوك اللي مقيوسين في قضيه الحدود هما الوجاده وصحاب احفير، صحاب فيكيك، وصحاب هذوك المناطق. انا شحال من واحد عندي كيجي كيكومونطي عندي كيقول لك انا من وجده وما بغيتش هذوك الحدود يتحلوا، وانتم اللي ساكنين ليا في الرباط، ساكنين في الدار البيضاء، ساكنين في قرينه كحله، وتجيو تقولوا لي انتم راكم باغيين تحلوا الحدود. شكون قال لكم؟ استشرتوا مع المغاربه؟ راه ما يمكنش ليهم تحلوا الحدود الا ما دارش استفتاء في المغاربه، عند المغاربه. هذا الشيء غنقولها لكم، راه ونقولها حتى للسلطات، راه ما يمكنش يتحلوا الحدود الا ما دارش استفتاء. حنا ما باغينش الحدود يتحلوا. الوجاده بنفسهم كيقول لك اسيدي قال سيدي صافي حنا دربنا دابا ملي ما بقاوش هذوك، ملي السلعه ديال الطراباندو ما بقاتش كتدخل، الحمد لله لي ستاسيون سيرفيس تحلوا، لي سيرفيس تحلوا، لي زيبر مارشي تحلوا، ولات السلعه ديال المغرب هي اللي كدور عندنا، صافي الحمد لله حنا ما عندنا ما نديروا بهم. قال لك كيقول لك حنا ما بقيناش بغيناهم يجوا عندنا. قال لك النهار الى غادي يدخلوا المعيشه غتغلى عندنا، لو كريم غادي يكتر، تشفارت غادي تكتر. المهم حنا قال لك حنا اوني تري بيان كوموني، صافي plus de 20 ans on s'est habitué à ne plus avoir des Algériens rentrer chez nous. ولفوا دابا البيع والشراء ديال المغرب، ولفوا البيع والشراء. بكري رانا عاقل. انا وقعت لي انا واحد الوقت ما لقيتش كانت عندي السياره، ليسونس سون بلون. والله ما لقيت ليسونس سون بلون في السعيديه. عرفتو من السعيديه مشيت حتى البركان، لقيت واحد لا ستاسيون افريقيه الوحيده اللي كاينه اللي عندها ليسونس سون بلون. واش هذا الحماق، فهمتي؟ ولهذا كنقول لهذوك الناس اللي دغيا تحلوا دغيا باللي راه الجزائر كتساند المغرب في تنظيم كأس العالم 26، راه هذاك غير الخوى الخاوي،
راه ما كاين حتى حاجه من هذا الشيء. علاش نقول لكم علاش؟ النهار الاول اسيدي، النهار الاول المغاربه قالوا البلومي بغيناك تكون انت هو لومباسادور ديالنا حنايا، حيت ماشي واحد كاين، خص المغاربه يفهموا عاوتاني. Il n'y a pas qu'un seul ambassadeur, plusieurs ambassadeurs. Le Maroc va faire plusieurs ambassadeurs. Et c'est des millions de dollars qui vont être distribués. فهمتي؟ هذاك بلومي راه غيشد سيدي، راه 15000 دولار بار موا غيتخلص. 15000 دولار قول له يعطوها ليه في بلادو. 15000 دولار هي 15 مليون مغربيه، وضربها شحال فلوس جزائريين، راه سي دي مليار عندهم هما. فهمتي؟ وقول ليه بلادهم يعطوها ليه هو باش يكون ريبريزونطون ديال شي حاجه تما عندهم. حنا المغرب غادي يعطيه هذه دو سورس اوفيسيال وكاينه في الجرائد عندي، وان شاء الله الا دوزت لكم جرائد غادي دابا نبين لكم هذاك الشيء. 15000 دولار باغ موا غيتخلص. سي سي با غراتوي بوغ اتر امباسادور دو ماروك pour promouvoir l'organisation de la Coupe du Monde 2026 au Maroc. Et il n'est pas le seul. فهمتي؟ الور نهار الاول المغاربه اقترحوا عليه هاد القضيه هذه، قال لهم لا. يلا هانتوما قال لهم لا. ساعه هذوك الحرايميه ديال المراديه وديال الجينيرو قالوا ليه قبل، هو قال لك حتى نستاشر معاهم. في الاول ما كانش باغي حتى استاشر مع هذوك، عاد قالوا ليه ايه سير قبل. والا خصكم تعرفوا يا ناس شتيو البارح لو 31 مارس اللي هذيك الضجه وقعات بلومي راه قبال وداك التخربيق. راه سيروا دخلوا aps.dz في لو 31 مارس كاينين 16 ارتيكل انتي ماروكان، 16 articles en une seule journée le 31 mars. 16 ارتيكل ضد المغرب في قضيه الصحراء. 16 واش عباد الله 16. انا قلبت باش بوغ اسيي دو فواغ، درت اورو ريشيرشي اورو في لا بي اس. اورو تبارك الله راه زعما سي جي بور دو مو ترومبي، راه سي لا دوزيام فيل الجيريان. فهمتي؟ وهرن يلا لقيت 14 ارتيكل كي كونساكري اورون كلها، والبوليزاريو عطينو 16 ارتيكل ضد المغرب. فهمتي؟ ولهذا نزلوا الارض. كنقول لكم بركه ما تحلموا، بركه راه سميتو راه هانتوما اللي كتقول بغيتو عجبكم هذاك الشيء ديال هاد لامباسادور بلومي ديال تنظيم لا كوب دو موند 2026. ها هما البارح بوليزاريو دخلوا في اساس الزق. انا بغيت نعرف انايا هاد حتى الحكام ديالنا، ملي كنقول الحكام ديالنا سادير لي بوليتيسيان ديالنا حنايا، إن نو سيس الجرائد في الجرائد على ما شفت انايا لو بوليزاريو راه مشى للقرقيرات، لو بوليزاريو راه دخل في التيفاريتيت، لو بوليزاريو راه مشى دخل في اساس الزق. اش بوليزاريو؟ واش الجزائر ما عندهاش حكام؟ واش ما عندها حدود؟ واش هاد البوليزاريو كيدخل الجزائر ويخرج كيما بغا؟ وبارك انا من البوليزاريو راه الجزائر. واش نتوما خايفين؟ يا هاد المينيستير دي زافير زيترونجير لي زون بوليتيك والبرلمان ديال المغرب وكلشي ما قدرش يقولوا l'Algérie envoie des hommes, l'Algérie envoie des séparatistes. C'est ce qui devrait être dit, parce que il y a un État, un pays qui s'appelle l'Algérie, et c'est de là que viennent hadouk الناس. Il y a des frontières entre le Maroc et l'Algérie. Il y a des frontières, il y a une délimitation du territoire. D'où ils viennent هاد الناس؟ منين جاو من الجزائر. وعلاش كتقولوا بوليس؟ واش زعما بغيتوا تقولوا لينا باللي راه الحكام الجزائريين ما خبرهمش، ما حاضيش الحدود ديالهم، ما عارفوش الداخل والخارج من الحدود ديالهم، ما عندهم جدرميه، ما عندهم عسكر، ما عندهم بوليس، ما عندهم والو.
والوغ الله يستر عليكم، حنا راه المغاربه راه ماشي كنرضعوا صبعنا. كنقولها لي بوليتيسيان ديالنا حنايا. Il faut dire l'Algérie. C'est l'Algérie qui nous les envoie. Ce n'est pas le Polisario, il n'agit pas seul. Il ne prend pas des décisions tout seul. C'est les militaires algériens. C'est le Mouradia. C'est ce que vous voulez. C'est l'Algérie qui nous envoie هاد الزبل ديالهم هما كيصيفطوا علينا حنا عندنا هنايا. وبركة بقيتوا vous êtes descendu bas. هبطوا لتحت ملي وليتوا تقارنوا راسكم مع البوليساريو ونسيتوا الجزائر. وقلتها لكم شحال من عام هادي، قلت لكم اللي دار راسو في النخاله كينقبوه غير الدجاج، وراه درتو راسكم في النخاله وليتو كتذكروا بوليزاريو والمشكل وهو كتحلوا علينا فمكم. لا ما كاينش نقاش مع البوليزاريو. بغينا حنايا لالجيري تجلس معنا في الطبله، وملي بغيتي لالجيري تجلس معاك في الطبله وقول لالجيري ما تبقاش تصيفط لك هذوك الناس. ما باش السياسه ديال ما عرفت ديالاش. Nous avons un seul ennemi. Pas deux, pas trois, pas quatre. Un seul ennemi. Polisario Algérie, un seul ennemi. Et ça fait depuis 43 ans que ça dure. Alors, الله يستر عليكم وباركنا من هاد السياسة ديال اللي ما عندها لا راس لا رجلين. راه حنا العدو ديالنا وهو الجزائر. العدو ديالنا هو الجزائر ماشي بوليزاريو. بوليزاريو راه غابي يدق في يد الجزائر. راه الجزائر عندها بيبان وعندها كتسد وكتحل البيبان، عندها حدود، عندها كلشي، عندها عسكر، عندها جدرميه، عندها بوليس، عندها عارفه اللي داخل واللي خارج عندها. وملي كتشوف هذوك الناس من اش تندو فين كاين؟ تندو فين كاين؟ واش كاين في الجزائر ولا كاين في المغرب ولا فين كاينه؟ ولا سي ان بيي بوحدو نوتر؟ راه كاينين فين تندوف. راه ياك تما فين كاين كاع دوك لي كون ديال تندوف، دوك اللي بسميات عاطينهم السميات ديال المدن الصحراويه. لو كون د العيون، لو كون دو بوجدور، لو كون دو داخله، كلشي ياك تما. فين كاين الكارتي جينيرال ديال بوليزاريو؟ كاين في ربوني. ايوا ملي كيخرجوا من تما ويجوا التيفاريتيت ولا يجيو الاسازاق ولا يمشوا الكركيرات. منين جاو كان عندهم واش كينزلوا من السماء؟ راه كيجوا من الجزائر عباد الله. وبارك ما تقولوا بوليزاريو قولوا l'Algérie. Vous ne cessez de dire que là je parle aux politiciens marocains. Vous ne cessez de dire que vous voulez discuter avec le problème est entre les mains de l'Algérie. Mais ben alors n'essayez de discuter que de l'Algérie. Pourquoi vous utilisez le mot Polisario? Puisque vous savez que c'est une marionnette entre les mains de l'Algérie. Et en plus والله الا بعد الساعات. هذا علاش كنتقلق انا، كنقول علاش انا كنتقلق. علاش فهمتيو؟ اليوم الصباح ملي قريت سيرتو كون جو فوا ديك لا بريس ماروكان زعما فرحانين بحال تقول صافي تصالحنا مع الجزائر. والله الا بحال مصالحين وهما كيحشونا من التحت، كيحشونا من التحت وحنا ما عايقين ما والو. باركين حيت داروا لي ضحكوا لينا في وجهنا. راه غادي بلومي غادي يولي لامباسادور في الفوتبول ماروكان. صافي سلام بيه. تو الموند لي بو، تو الموند لي جونتي، اي تو الموند. سيروا تنعسوا نوضوا تقعدوا شويه. راه الجزائر هو العدو ديالكم. العدونا هو الجزائر لا اقل ولا اكثر. لا اصدقاء انا غنبين لكم هذا غادي نبين لكم هذوك لي 13 لي 16 ارتيكل. Les 16 articles de la PS, le 30, en une seule journée, il y a eu 16 articles et on va les compter ensemble. Et en même temps, je vais vous montrer la presse marocaine ou la presse en général, la presse algérienne aussi. Allez, on se retrouve tout à l'heure. كيف قلت لكم on commence d'abord par les articles de la PS. هانتوما غادي تشوفوا دابا حيت انا هذا je l'avais déjà enregistré, donc je vais parler غادي نذكر sur le film qui est déjà préparé. فهمتيو؟ voilà. On commence par ها هو le premier article. ها هو prisonnier politique صحراوي. ها واحد وتبعوا معايا. ها جوج لي زارتيكل. ها ثلاثة لي زارتيكل. ها 4 دي زارتيكل. ها 5. ها 6.
ها 7، ها 8 توجور 31 مارس، ها 9، ها 10، ها 11، ها 12، ها 13، ها 14، ها 15، وها 16. هادو كلهم في لو 31 مارس. دابا هنا لو 30 مارس، لو 31 مارس 16 ارتيكل، 16 ارتيكل تكتبات على قضية الصحراء، وتجيو نتوما تبتسموا ليا وتضحكوا ليا وتفرحوا حيت بلومي il y a des centaines de بلومي. Voilà, c'est ce que je voudrais que vous compreniez. فهمتي؟ هنا بحال هاد دايرين لك هاد لو droit des peuples à la résistance des les participants arabes. دابا هما كيتذاكروا او نون دو تو، بحال الا هما مشاو لقطوا شي وحدين دي زيغاري في لو دومين بوليتيك، شي وحدين من لبنان، شي وحدين من سوريا، شي وحدين من الدول اللي ضد المغرب، جابوهم وداروا اجتماع مع دوك لي زالجيريان والبوليزاريو، وداروا بحال اون كونفيرونس زعما باللي راه سوتونيغ لا كوز صحراوي. والمهم ها انتم دابا عرفتوا هذا. نوريكم دابا غادي ندوز لي زارتيكل. كنت قلت لكم في الاول باللي بلومي راه ما كانش قبل الاقتراح المغربي. ها الارتيكل شتو، ها هو بلومي ا ريفوزي لوفر دو ماروك. راه في الاول راه ما كانش باغي، فهمتيو؟ ها باش انا نقول لكم حتى ما عرفت واش قالوها ليه ولا 16 اسكو سي فغي او با 16 ولا ما 16 شاي، وبحال والو قالوا يلا سير عندنا الخدمه في هذوك الناس، سير. ها انت قلت لكم هاد السيد شحال غيتخلص، راه ما كذبتش عليكم. Le comité aurait ainsi signé un contrat de 15 000 dollars par mois. 15 000 دولار بار موا، 15 مليون غيعطوها ليه في الشهر، فهمتي؟ باش يدير بوبليسيتي للمغرب، وما غيكونش هو بوحدو، راه كاين واحد اخرين، يا بليزيور زامباسادور، فهمتي؟ ها انتوما باش تعرفوا باللي راه ما داكشي اللي قلت لكم راه كاين. Combien touche? Bon, ça, on le sait maintenant. Un tel mondial, combien touche l'Algérien Belloumi pour être ambassadeur du Maroc? Eh ben, monsieur, il va toucher 15 000 dollars. Anta قلتها لك. Anta. L'Algérie bloque Belloumi. في الأول قالوا ليه لا. راه هما اللي بلوكاوه. هما اللي قالوا ليه لا، ما كاينلاش تمشي ما تكون انت هو لومباسادور ديال المغرب. راه والله سي لالجيري كي لو بلوك. ما قالش انا ما بغيتش، هو في الاول ما قالش انا ما بغيتش، قالوا ليه لا ما عندك ما دير. ولكن اش هذوك الناس شنو عرفوا؟ حيت بداو لي زارتيكل عرفوا. انا منهم، انا الاول واحد، انا الاول جي بارطاجي ان ارتيكل كتبتي قلت لهم ها انتوما كيقول لك الجزائر كتقول باللي راه ما عندها حتى عداوه مع المغرب، وملي ما عندها حتى عداوه مع المغرب علاش وقفات بلومي قالت ليه لا ما تمشيش ترشح، ما تكونش السفير المغربي في كرة القدم، فهمتي؟ والغد ليه هو خرجت اورجون حتى الليل، في الليل خرجت اورجون، انا قريتها في النهار مكتوبه فرونسي اورجون بلامي سوغا لومباسادور، حيت الامر تعطى من الفوق، فهمتي؟ في الاول بلوكاوه، في الاول ملي عرفوا بلي المنزله غدور عليهم هما غادي تو الموند فا دير مي بوركوا لالجيري ا بلوكي بلومي لو سبور بوحدو والسياسه بوحدها. ولكن هما عاقوا بالقلب، عاقوا به، ناضوا قالوا لي سير صار فوالا. ها انتوما l'Agdarbon, j'ai dit oui lorsque les autorités de mon pays m'ont donné leur feu vert. راه هو كيصرح بها، حتى قالوها ليه هو وهما في الاول قالوا ليه لا ومن بعد ils ont analysé la chose que cela risque de se retourner contre eux. Alors automatiquement قالوا ليه ها انت سير يلا سير. L'Algérie soutient la candidature
افيك فيرتي لا كونديداتور دو ماروك. دابا دوك صحاب حل داك اللي فرحوا هما كنبين لهم هاد التخربيق ديالهم. هما حنا اش بغينا بهاد الزبل ديال الجيري ولا ديال سميتو راه 40 عام ديال العداوه عباد الله. ما لقينا حنا كاع شي امباسادور من غير هذا. واه ما كاين قلة السفراء اللي من نعطو دراهمنا. ها انت الزكي فو اوفريغ لي فرونتيير يلا ولاو كاع هما كيشوفوا حيت بلومي غادي المهم شنقول تبهديل. انت l'Algérie officiellement derrière le Maroc officiellement. Ça fait 43 ans qu'ils sont officiellement contre le Maroc. Voilà. Quand le football permet les tensions. اش من طون واش الكره هي اللي غتنسي 40 عام ديال العداوه حيت صيفطوا لينا باللومي باش وصافي حنا غنساو غادي افا نو فيغ اوبليي. حيت الكره هي اللي غتنسي تنسي لاميرتوم المرار سميتو الحقره اللي دازت على 45,000 عائله جزائريه اللي جا على بومديان. هاديك غادي الكره هي اللي غتنسي هادشي. ها انتوما بدوزوكي بار دو لا فونتيير مع 15 هاد السيد هذا معامن باش باغي هو وخصو بعدا لي فrontières راه ما كاينش الحلان من غير il faut d'abord prendre le pouls الضغط ديال المغاربه واش قابلين ولا ما قابلينش. هادشي خصنا moi je ne dis pas que je suis contre la pour je ne dis rien mais il faut que الكلمه الاخيره ترجع للمغاربه هما اللي عارفين واش الحدود باغينها ولا ما باغينهاش ماشي السياسيين بوحدهم كي ديسيدو نوت بلاص. حنا ياك دوله ديمقراطيه وخصكم تستاشروا المغاربه. انت المونديال لا سوتيان. المهم جو جوني فيني بون بعد عندي نوت فيديو ان شاء الله غنديرها بور ريبوندر ا بوكو دالجيريان اللي كتشوفوا هنا لي كومونتير ديالهم كنخبيهم انا وما هما شتيهم. هادو كاع سي دي كومونتير ديال لي الجيريان اللي كيجيو عندي سي دي كومونتير كو جو غارد دو كوتي فهمتي باش نجاوبهم كلهم و دان سيركو سور اون سول فيديو. علاش انايا كندير لي فيديو كونتر الجيري. علاش ملي نحل اللحان نتكلم على الجزائر. علاش ملي كناكل البنان كنتكلم على الجزائر. علاش دابا هاد كلشي غادي نجاوبكم عليه حيت سيروا هاد الاسئله اللي كطرحوها ليا انا سير طرحوها لحكامكم الجزائريين. حكامكم سيروا طرحوها دوك الناس اللي كيكتبوا دوك لي زارتيكل ديال لا بي اس اللي كتبوا في نهار واحد نهار السبت le 31 mars ils ont écrit 16 articles sur le Sahara. Posez-leur leurs questions. Mais qu'est-ce que vous avez à écrire autant sur le Sahara alors qu'il y a beaucoup plus urgent en Algérie? Essayez de leur poser ces questions-là. Essayez de vous-même, vous les Algériens qui venez me poser des questions, de faire des vidéos. أنا ما كنقولش لكم خرجوا للزنقة وغوتوا ولا هرسوا لا مي او موان باش نعرفوا واش نيتكم حسنه او لا. وديروا نوضوا كتبوا ديروا دي فيديو كيف كندير انا لي فيديو. ديروا دي فيديو انتي الجيريان ماشي انتي الجيريان انتي لا بوليتيك الجيريان كونتر لو ماروك. باسكو حنا المغاربه ما شادين لكم والو حنا ما دايرين لكم والو. حنا ما عندناش دي زوبوزون الجيريان كون بريبار كون ارم اي كو نصيفطوهم عندكم لا. هادشي كلشي نتوما اللي دايرينو علينا ضدنا حنا. وسيروا دابا ديروا دي فيديو وقولوا للحكام ديالكم وعايروا الحكام ديالكم على قبل هادشي ماشي على قبل حاجه اخرى على قبل التعدوا على المغرب. فوالا هادشي اللي بغيت نفهمكم انايا وهادشي علاش كندير انا الفيديوهات نهار اللي حكامكم يوقفوا ما يبقاوش يتعداو على المغرب ما يبقاوش شادين عندهم داك البوليزاريو. راه داك النهار انا غنوقف ما غيكونش عندي وجود. الي لي زامي الى اللقاء. بورتيفو بيان.